هذا الشاب العراقي الجميل المرتب الناجح، مبين مرتب ومثقف وواصل مرحلة جميله، صح لو غلط؟ على الكاميرا. اشكرك. اشكرك. من ترتيبك فشي ديلوكس. انت طيب. طالب مدرسه؟ تشتغل؟ لا طالب مدرسه ولا اشتغل. لا، شنو؟ والله نايم، سايق مخده. شاب عراقي جميل مرتب حلو، للاسف سايق مخده. اي والله. حكومتنا تعبانه. انت طبعا لا، انت مدمر حتى المخده. لا والله. والله، شنو هاي؟ شلون؟ هاي فيكه جديده. شوف والله، بس يشوفون انا فيكه جديده، ما يشتغل، سايق مخده. زين. زين، هاي شنو؟ هاي ضربه وراء ضربه. سحابة من سحابه، زين. سحابة؟ السؤال. زين، بالليل تغسل وشلون؟ السؤال. ها. ليش ما تشتغل الصراحه؟ والله شغل. والله عدل شغل. شغل ماكو والله. وين بيتكم؟ بالمدينه. لا تقول لي ماكو شغل، انت اليوم الشاب العراقي يقول ماكو شغل، هسه ابسط شيء شغل بالمطاعم، لا تقول لي ماكو.